تقبل بالصدفة في خلق الكون؟ اي، انا اريد من عندك تقول لي هاي الورقة بالصدفة صارت، بالصدفة اجت بيدي. تقبل؟ هاي الورقة ورقة بسيطة، قول بس، قول ايه هاي بالصدفة، انا اقبل من عندك الكون بالصدفة. ليش ما يقول لك هاي الورقة صدفة؟ يدري الطفل يضحك عليه. دا امشي بالشارع شفت فد ورقة واقعة بالشارع، شلتها، كأن فد طفل أو واحد كلش ما يعرف يرسم راسم له كرة أرضية. يمكن أن يقال أن القلم الذي رسم هذه الصورة، نفترض قلم رصاص، هذا القلم وجد بالصدفة، يقول ما يصير. زين، والورقة وجدت بالصدفة، ما يصير. رسمة وجدت بالصدفة، رسمة، يقول ما يصير. رسمة الكرة الأرضية ما يمكن أن يكون بالصدفة. الكرة الأرضية بالصدفة نفسها، صورة سيارة ما يمكن تكون بالصدفة، السيارة بالصدفة ما يخالف، تقول بالصدفة، بس اقبل الصدفة كل مكان. أشو لازم يدرس ويتعلم، يروح في المصنع يشتغل حتى يسوي له شغلة بسيطة، قلم.